السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى سنة أولى بكالوريا. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوف واحد التمرين حول واحد النوع ديال الدوال اللي تيتكتب على هذا الشكل. بصفة عامة كيتكتب على هذا الشكل: اف دو اكس كيساوي ا اكس زائد بي على سي اكس زائد دي، حيث ا و بي و سي دي أعداد حقيقية. داكوغ فوالا. اذا هاد النوع ديال الدوال هذا كنسموه الدوال لي فونكسيون اوموغرافيك. داكوغ، هاد لي فونكسيون هادو اللي تيتكتبوا على شكل ا اكس زائد بي على سي اكس بلس دي كيتسموا دي فونكسيون اوموغرافيك. داكوغ، تري بيان. بالنسبه لهاد النوع ديال لي فونكسيون ديما تيكون لاكور ديالهم تيكون سي ان ايبربول. ان ايبربول، داكوغ. ملي تنقول ايبربول يعني واحد الرسم تيكون تقريبا داير هاك. إلا افترضنا هذا هو الغوبير، تنقدروا نلقاو في هاد الغوبير كيكون عندنا واحد دو زاكس يكونوا بيربونديكولير متعامدين، يقدروا مثلا يكونوا متعامدين في هاد البوان هادي. المهم في شي بوان كاين هنايا. لاكور كيفاش تيكون؟ اما تيكون داير في هاد البلاصه هاك، و تيكون لو سيميتريك ديالو بارابور لهاد النقطه تيكون في هاد الجهه. دونك اما تيكون عندنا هاد لاكورب، وهاد لاكورب تيكون متقطع جزء من انه هنايا وجزء في هاد الجهه، وتيكون سيميتريك بارابور لهاد البوان هادي اللي هي نقطه التعامد، هاد المستقيمان المتعامدان اللي حنا غادي نهضروا عليهم. اذا هاد لاكورب تنسميه ان ايبربول. دونك فوقاش تيكون في هاد الجهه وهاد الجهه تتكون لا فونكسيون كرواسونت، ها هي كرواسونت كرواسونت. اما اذا كانت فونكسيون ديكرواسونت تيكون في هاد جوج جهات، يعني تيكون في هاك، ها هي لا فونكسيون اللي ديكرواسونت، داكوغ، وفي هاد الجهه عاوتاني اللي ديكرواسونت، داكوغ، ديكرواسونت. دونك في كلا الحالتين، الا خدينا مثلا هاد الحاله هنا، الله يرضي عليكم لاكوب شنو تيبقى ليه؟ كيكون هنا في هاد الجهه غادي وتيقرب من هاد المستقيم ولكن ما عمرو تيمسو. نفس الشيء هنا في هاد الجهه كيتم غادي تيقرب لهاد المستقيم ولكن ما عمرو تيمسو. نفس الشيء هنايا كيقرب من هاد المستقيم ولكن ما تيمسوش. نفس الشيء هنا في هاد الجهه تيقرب من المستقيم ولكن ما تيمسوش. داكوغ. اما تكون عندنا هاد الحاله هادي، هاد لي دو كورب تيكونوا متقاطعين، تنسمي هذا كيف قلنا ان ايبربول. هاد البوان هادي اللي تتكون بوان دو سيميتري كنسموها لو سونتر ديال ليبربول، لو سونتر دو ليبربول. هاد لا دروات وهذا اللي هما متعامدين في لو سونتر كنسميهم لي زاسامتوت ديال ليبربول، لي زاسامتوت. كتبها بحال اسامتوت. دونك هادو لي زاسامتوت مقاربات ديال هاد ليبربول، داكوغ. غادي غير قراءة أولية فين ما تعطيني شي فونكسيون بحال هاك نعرف لا كورب ديالها، راه إما غادي يكون عندنا هاد جوج ولا هاد جوج، لا كورب ديالها تيكون ديما متقطع، داكوغ، تري بيان. على بركة الله نحاول نجاوب على هاد ليكزارسيس، وهاد الشي غادي يبان لينا ان شاء الله من خلال الحل ديال هاد ليكزارسيس. دونك نبداو بالكيسيون الاولى، دومين دو ديفينيسيون. هنا عندي فراكسيون وعندي في المقام عندي اكس. دونك الا بغيت نحدد الدومين دو ديفينيسيون كيفاش ندير؟ x appartient à R tel que ملي تيكون عندي فراكسيون x كاين في المقام ديما نشد هذاك المقام نديرو تيخالف زيرو، x موان دو ديفيرون زيرو، باش يبقى هاد لا فراكسيون عندها ان سونس ماتيماتيك. x appartient à R tel que هاد موان دو نحولها لجهه الاخرى تولي عندي x ديفيرون دو دو. اذا دي في هاد الحاله شناهي؟ هي R كلها، داكوغ، باستثناء هاد دو بريفي دو دو، d'accord, R كاملة باستثناء 2. Très bien. Maintenant, je passe à la deuxième question. Dresser tableau de variation de f. Tableau de variation de f. أنا تنكتبو باختصار بهذا الشكل هذا. tableau de variation ديال لي فونكسيون هوموغرافيك. إلا بغيت نحدو عقلو على الله يعطيكم، هاد الفونكسيون هادي il s'écrit comme ça. s'écrit sous cette forme. علاش؟ هنايا هو العدد اللي مضروب فيه شحال هنا؟ راه هو واحد. وهاد السي هنا شحال؟ راه هو واحد. وهاد بي هادي هنا شحال؟ هو واحد. وهاد دي هنا شحال؟ ناقص اثنان. هنا بحال عندنا اكس زائد ناقص اثنان. دونك واضح ا شحال تتساوي، و سي شحال تتساوي، و بي شحال تتساوي، و دي شحال تتساوي. تخي بيان. ملي تيقول لي دغيسي طابلو دو فارياسيون ديال اف،
خاصني نمشي بعدا نشوف لا مونوطوني ديال اف، يعني اف كي دايره، واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. هاد النوع ديال لي فونكسيون اللي تيكون على هاد الشكل، لا فونكسيون اما تتكون كرواسونت على الدومين دو ديفينيسيون كامل، ولا تتكون ديكرواسونت، ما تتغيرش من لا مونوطوني ديالها، عندها مونوطوني وحده، اما كرواسونت ولا ديكرواسونت. هذه المعلومه الاولى خصني نعرف. انا قبل ما ندير طابلو دو فارياسيون خاصني نمشي نوتيدي لي فارياسيون ديال اف، نشوفوا بعدا كيف دايره. هنا كاين عندنا جوج طرق، اما دير تي اف اللي هو طو دو فارياسيون اللي هو اف دو ا ناقص اف دو بي على ا ناقص بي، وتمشي تحسب هاد طو دو فارياسيون، من بعد دير لي لونكادرمون. دونك قصه طويله داكشي. مي لا مايور فاصون بالنسبه لهاد النوع ديال الدواء اللي تيتحط عندكم تهتموا به بزاف في السيزيام اني، سورتو في الدوره الاولى في الدرس ديال جينيراليتي سور لي فونكسيون. هاد النوع ديال لي فونكسيون اللي كنسموهم لي فونكسيون اوموغرافيك، هي اوموغرافيك، لي فونكسيون اوموغرافيك. هاد لي فونكسيون اوموغرافيك ساهل باش نحدو الطابلو دو فارياسيون ديالهم. كنحدو بهاد الطريقه هادي، كنمشي نحسب واحد ديتيرمينون اون هاد ديتيرمينون، الا كانت بوزيتيف لا فونكسيون الي كرواسونت، كانت نيجاتيف لا فونكسيون الي ديكرواسونت. مي شنو غادي نحسب هنايا لداخل؟ كنمشي الله يرضي عليكم هاد الكولون الاول، العدد اللي ندير هنا كنمشي اكزاكتومون هاد الاعداد اللي مضروبه في اكس ا و سي. هنا ا و سي شناهي؟ واحد تنجي نكتبها هنا ديما. ثم بالنسبه للكولون الثاني تنديرو هاد الاعداد بي و دي. هنا شناهي بي و دي؟ واحد ناقص جوج، هاهي واحد ناقص جوج، ساهله الله يرضي عليك. الكولون الاول هاد العددين اللي مضروبين في اكس، ها ا و ها بي، والكولون الثاني هاد العددين اللي كاينين في هاد الجهه، واحد و ناقص اثنان هما فينا. ابخي تنعرفو نحدو لو ديتيرمينون، واحد مضروبه في ناقص اثنان شحال؟ هي ناقص اثنان، ناقص واحد في واحد شحال؟ هي واحد. شحال النتيجه؟ ناقص ثلاثة. دونك النتيجه كي دايره؟ الي نيجاتيف. ملي تتكون ديتيرمينون نيجاتيف لا فونكسيون الي ديكرواسونت. هذه قاعده عقل عليها، لا فونكسيون الي ديكرواسونت. اذا هنا غير نعرف انه ديتيرمينون نيجاتيف، عندي الحق ديريكتومون انا طالبين مني طابلو دو فارياسيون، ديريكتومون ندير طابلو دو فارياسيون. كون قال لي غير اوتيدي لي فارياسيون، لقيت هذه صافي نقول الوغ اف الي ديكرواسون سور دي اف، صافي وساليت. هنا قال لي طابلو دو فارياسيون، نشد طابلو دو فارياسيون، ها اكس ها اف دو اكس، لا فونكسيون ديفيني على ار كلها باستثناء دو. مادام دو ما داخلش كنجي نكتب دو وندير واحد جوج خطوط متوازيين، صافي دير دو راه ما داخلش في الدومين دو ديفينيسيون. هنا موان لانفيني، هنا بلوس لانفيني. قلنا ديتيرمينون لقينا انفيريور ا زيرو، صافي دير نيجاتيف، اذا لا فونكسيون غتكون ديكرواسون، سام هابط هنا وسام هابط هنا، صافي ساليت. تري سام. كون لقينا ديتيرمينون بوزيتيف يكون سام طالع سام طالع، بمعنى الفونكسيون غتكون في هذه الحاله كرواسونت. تري بيان. Maintenant, je passe à la troisième question. Déterminer les points d'intersection de CF et les axes de repère. Voilà, déjà, شفنا هادشي في فيديو سابق بالنسبة لي فونكسيون بولينوميال، غادي نعاودو نفس الطريقة. شفنا هادشي في واحد الفيديو سابق. هنا لي بوين d'intersection de CF et l'axe، ناخدو l'axe des abscisses. L'axe des abscisses. هنا كنمشي ديريكتومون نحل هاد ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو. غنعوضو اف دو اكس راه هي اكس زائد واحد على اكس موان دو ايكال زيرو. ايكيفالون، ملي تكون عندي واحد الفراكسيون كتساوي زيرو كنمشي ديريكتومون ناخد غير هاد النيميراتور تيساوي زيرو، اكس بلس ان ايكال زيرو. بيان سور هادا راه خاصها تكون ديفيرون زيرو، حنا راه خدامين في الدومين دو ديفينيسيون، دونك كناخدو غير النيميراتور نديرو كيساوي زيرو، ايكيفالون كو اكس ايكال موان ان. دونك شنو لقينا هنا؟ لقينا ان ليكواسيون عندها سوليسيون وحده، ياك؟ هذا شنو تاني؟ ان لا كورب سي اف كوب لاكس دي زابسيس في نقطه واحده. كون كان عندنا دو سوليسيون غادي يكون عندنا دو بوين دانترسيكسيون، كون عندنا 3 سوليسيون يكون عندنا 3 بوين دانترسيكسيون. الوغ هنا شنو نقولو؟ الوغ سي اف كوب لاكس دي زابسيس au point، نعطو غير لي كوردوني ديالها. لابسيس، الكوردوني ديال لابسيس شنو غادي يكون؟ هو ديما السوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي.
ها هو موان 1. وبالنسبة للوردوني توجور زيرو، لأنه أي بوان كاينة في لاكس دي زابسيس لوردوني ديالها راه زيرو. داكوغ. إذا السوليسيون ديال ليكواسيون كتعطيني غير لي زابسيس، أما لي زوردوني حنا عارفينهم زيرو توجور. ندوز لانترسيكسيون. L'intersection de CF et l'axe des ordonnées. هنا يقدر يكون سي اف ما يقطعش ليا لاكس دي زوردوني. نتاكد هنا ملي نبغي نحدد لانترسيكسيون ديال سي اف مع لاكس دي زوردوني ديما نتاكد واش الزيرو كاين في الدومين دو ديفينيسيون ولا لا. الدومين دو ديفينيسيون هو هذا ار كل محيد منها غير دو، دونك زيرو راه كاين، وبالتالي هنا راه كاين عندنا واحد البوان دانترسيكسيون اللي هي اكزاكتومون كتكون هي البوان زيرو اف دو زيرو. هادي هي البوان دانترسيكسيون ديال سي اف مع لاكس دي زوردوني. داكوغ. يعني كتكتب سي اف كوب لاكس دي زوردوني او بوان زيرو اف دو زيرو، كتمشي تحدد اف دو زيرو. الا حددناها شنو غادي نلقاو؟ نمشيو نعوضو اف لا زيرو. فين هي لا فونكسيون؟ ها هي لا فونكسيون. هنا نعوضو بزيرو، هنا بزيرو، تولي عندي واحد على ناقص جوج هي ناقص واحد على جوج. ها هي ناقص واحد على جوج. اذا هاد البوان هادي راه هي البوان دانترسيكسيون ديال سي اف مع لاكس دي زوردوني. نتوما تكتبوا واحد لا فراز سي اف كوب لاكس دي زوردوني او بوان زيرو موان ان دومي. انا ديريكتومون سو كي ما امبورت هو انكم تفهموا ليا كيفاش لقيت هاد البوان. داكوغ. هذا هو الاساس. فوالا. maintenant je passe directement à la construction ديال la courbe CF. très bien. pour cela donc غادي ناخدو هاد الغوبير. فوالا. هادي 4e question. واحد الحاجه الله يرضي عليكم، هنا في هاد ليكزارسيس اللي تيكون فيه هاد لي فونكسيون اوموغرافيك على هاد الشكل، يقدر يعطيك مثلا واحد السؤال ديتيرميني لا ناتور ديال سي اف اي سي زيليمون كاركتيرستيك. الا تعطاك سؤال بحال لا ناتور ديال سي اف هنايا تقول لي سي اف ايت ان هيبربول بلا جوستيفيكاسيون. علاش؟ لانه لا فونكسيون ايت اون فونكسيون اوموغرافيك. كاع لي فونكسيون اوموغرافيك اللي تيتكتبوا على هاد الشكل هذا، كاع لي فونكسيون اوموغرافيك اللي تيتكتبوا على هاد الشكل هذا ديما تيكون لا كورب ديالهم ايت ان هيبربول. داكوغ. تري بيان. دونك غنقول لي لا ناتور دو سي اف ايت ان هيبربول، و لي زيليمون كاركتيرستيك ديال هذاك ليبربول شنو هما؟ لو سونتر و لي زاكس اسانتوت. يعني لو سونتر هنايا شنو غادي يكون في هذه الحاله هنايا؟ دونك غنجي كاع نكتب انا هاد لا فراز ماشي مشكل. الا طلبوا مني مثلا هاد الكيسيون شنو نجي نقول لهم؟ سي اف ها هي نكتبها ايت ان هيبربول. راه كتعطى هاد الكيسيون هادي هيبربول. نحدد دابا لا ناتور، نعطي دابا لي زيليمون كاركتيرستيك دو سونتر ديما تيكون اوميغا. داكوغ. هاد اوميغا عنده واحد لابسيس وعنده واحد لوردوني. لابسيس ديال هاد اوميغا توجور هو داك العدد اللي ما داخلش في الدومين دو ديفينيسيون. رجع غير طابلو دو فارياسيون حيد هذاك العدد، اولا رجع الدومين دو ديفينيسيون هذاك العدد اللي ما داخلش في الدومين دو ديفينيسيون جوج، راه ديما تيكون هو لابسيس ديال لو سونتر ديال هذاك لي بيربول دو. وهنا بالنسبه لوردوني تري سامبل، رجع بصفه عامه قاعده لوردوني تيكون هو ا سور سي. هاد العدد اللي مضروب في اكس على هاد العدد اللي مضروب في اكس ا سور سي. هنا الا جينا نديرو ا سور سي واحد على واحد شنو غتعطينا؟ عطينا واحد. قاعده هادي عقلوا عليها. داكوغ. دونك سي اف ان هيبربول دو سونتر اوميغا اذا سامتوت تا هما هادو دي زيليمون كاركتيرستيك. اذا سامتوت واحد دو دغوات. الدغوات الاول ليكواسيون ديال اكس كتساوي هاد العدد الاول دو، والدغوات الثاني ايكغي ايكالا صافي اكس ايكالا دو اي ايكغي ايكالا. هادي فوقاش ندير تيقول لي ديتيرميني لا ناتور دو سي اف اي سي زيليمون كاركتيرستيك. تنكتب لي هاد الجمله راني جاوبت على الكيسيون. وهنا حتى حنا في الانشاء ملي تنبغيو نرسمو راه حنا ضروري نعرفو هاد لي زيليمون كاركتيرستيك سورتو لو سونتر. يعني بلا ما يعطيني هاد الكيسيون غندير الكونستركسيون ديال سي اف هاد الجمله هادي نجي نكتبها هنايا في الاول. داكوغ. باش ملي نبغي نرسم ما نلقاش مشكل. هنا ملي تنبغيو نرسمو ليبربول اللي هو لا كورب ديال هاد لا فونكسيون، اول حاجه خصني نمشي نرسم هي هادي، هي اوميغا اللي هي لو سونتر ديال اش؟ ديال ليبربول.
حنا حددنا كيفاش تلقاو لي كوردوني ديال اوميغا. اولا تقدروا كاع تحفظوا هاد القاعده ناقص دي على سي على سي. ملي تنقول ناقص دي على سي شنو تنقصد بها دي و سي؟ راهم هاد الاعداد هادو، هاد دي وهاد سي ناقص هداك العدد اللي كاين هنا مقسوم على هاد العدد سي. داكوغ. وبالنسبه لهادي راه حنا هضرت عليها قبل قليل على سي. داكوغ. دونك تيبقى الاختيار، اما تحدد لي كوردوني بالطريقه اللي قلت لك ديما هاد العدد دو هو هداك العدد اللي ما كاينش في الدومين دو ديفيسيون، وواحد راه هو ا سور سي. الا عوضتي راه تلقى واحد. دونك بالخف تعطي لو سونتر ديال ليبربول. غادي نمشي لهاد لو سونتر غنرسموه هو الاول. فين هو دو ان؟ هاد دو ان. دونك هاد البوان هي اوميغا. ملي ترسم هاد البوان ضروري الرسم الله يرضي عليكم هاد لي دو دغوات، و سي ميو يكونوا بشي لون مغاير. نشوف لا عندي شي لون مغاير. فوالا. دونك ما حدايا شي ستيلو خضر، هو من الاحسن ديرهم بلون مغاير. ها هو لا سامبتوط الاول هذا اكس ايكالا 2، ولا سامبتوط الثاني كيتقاطعو هما في اوميغا، هذا ايكغي ايكالا تري بيان. دونك هادو سي ميو اننا قلنا نديرهم بلون مغاير هادو. داكوغ تري بيان. الغوبير ها هو فين هو، هادو كيتسماو لي زاسامبتوط. اوميغا راه هو لو سونتر ديال هداك ليبربول. من بعد شنو غادي ندير؟ خصني ننشأ دابا. ديما في الانشاء ديالنا كنسبق الجهه اللي كاينه على اليمين. لاكور اما غادي يكون بهذا الشكل هنايا وهنا، اولا غادي يكون هنا وهنا. هادشي هضرنا عليه في بدايه الحصه. لا فونكسيون كي دايره لي ديكرواسون. دونك الا كان ديكرواسون يكون في هاد الجهه وفي هاد الجهه ديما. هاي ديكرواسون ديكرواسون. دونك ما يمكنش يكون في هاد جوج جويه. دونك مادام يكون في هاد الجهه نرسم بعد هاد الجهه، وملي نرسم هذاك لاكور اللي كاين هنا ندير ليه لا سيميتري بارابور اوميغا، وغادي يكون عندي في هاد الجهه. دونك نمشي هنايا لهاد الجهه نرسمو لاكور. بغيت نرسم لاكور شنو تندير؟ كنمشي ندير واحد الطابلو اللي هو طابلو دو فالور. غندير اكس، غندير اف دو اكس، وناخد 3 بوان ولا غير 2 بوان. لا هو سي ميو ناخدو 3 بوان. كنمشي لهاد البلاصه هادي كناخدو لي زابسيس اللي واضحين ليا هنايا اللي امام هاد لاسامبتوط. كان عندنا 3 4 خد 5 كاع نتايا ما عندناش مشكل. 3 4 اي 5. نمشي ل 3 نحسبوا ليماج ديال 3 با لا فونكسيون. ها هي لا فونكسيون هي حدانا. ندير هنا 3 بلس 1 سي 4، 3 موان 2 سي 1. دونك تولي عندي 4 سور 1 دونك سي 4. داكوغ. نمشيو ل 4 ليماج ديال 4. هنا 4 زائد 1 هي 5، 4 موان 2 2، 5 sur 2 هي 2,5. نحسبوا ليماج ديال 5. 5 plus 1 6 et 5 moins 2 c'est 3. 6 sur 3 c'est 2. فوالا. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نشاد لي بوين 3 4. ها 3 ها 4. ها هي فين هي 4 2,5. ها 4 ها 2,5. ها هي فين هي. ثم 5 2. ها 5 فين هي 2. ها هي فين هي. هاد لي بوين كافيين لانه انا عارف انا لاكوب غيكون داير بحال هكا. الا حددت غير 3 بوين راه كافيين. دونك شنو غادي نجي ندير هنايا؟ غندير بحال هكا ونطلع بهاد الشكل هذا، غادي حتى ندوز من هاد النقاط هادو. وملي ندوز من هاد النقاط هادو من بعد تنحاول نبدا نقرب غير من هاد المستقيم ولكن ما نقطعوش. فوالا. وهاد لي بوين اللي نشات نعلمهم مزيان. علاش نعلمهم مزيان؟ باش هاد لي بوين هما اللي نشا السيميتريك ديالهم بارابور اوميغا. هاد البوين بغيت نشا السيميتريك ديالها كاين بزاف الطرق. اما تستعمل مسطره يعني تعبر بحال هكا، ومن بعد تاخد البركار تعبر هكا، يعني دير غير لو سيميتريك ديال هاد البوين بارابور اوميغا. كلكم تتعرفوا ديروا سيميتريك. انا نستغل غير التربيعات. عندي هنا 4 3 دونك نهبط ب 3 ونمشي ب 4 تكون هي هادي. انا نعلمها مزيان. هاد البوين عاوتاني 6 2 نهبط بجوج ونمشي ب 6. هاد البوين سيميتريك ديالها غادي يكون هو هذا اكزاكتومون هاد البوين. ثم بقات لي هاد البوين هادي جوج نطلع ب 6 نمشي بجوج ونهبط ب 6.
السيمتريك ديال هاد بوان غنلقاوها اكزاكتومون هي هادي. وما ننساش انه ديجا حددت واحد دي بوان دانترسيكسيون، كنت حددت الا بقيت عاقل ناقص واحد زيرو واش كاينه، ها هي فين. دونك ديجا انني لقيتها ملي درت السيمتريك ديال هاد البوان بارابور اوميغا لقيت، او السيمتريك ديال هاد البوان بارابور اوميغا لقيت هادي. وهاد البوان ديجا راه حنا حددنا ان لاكوب غادي يقطع في هاد البوان، وحددنا حتى زيرو ها هي لانترسيكسيون سيف مع راك دي زيرو حتى زيرو ناقص واحد على جوج، ها هي زيرو ناقص هي اكزاكتومون هاد البوان هادي لاسي ديالها زيرو وناقص واحد على جوج راه هي ناقص 0.5. دونك صافي، لانه هادي لي بوان دانترسيكسيون خص ضروري ترسمهم. حنا ملي درنا غير هادو لقيناهم نيت مرسومين، دونك لا داعي باش اننا فوالا دونك لانهم ديجا مرسومين، دونك ما عندي ما نرسم عاوتاني. دابا شنو ندير؟ غنشأ لاكوب غيكون في هاد الجهه، دونك كي غادي يكون داير هاك، صافي تنقاد داكشي مزيان فوالا. دونك الا شفنا مزيان فوالا هاد لي دو كورب راه تيبانو سيميتريك بارابور اوميغا. دونك تنجي هاك كندير هدا كنسميه سي اف، هنا تنجي ندير في هاد البلاصه او فيكتور اي فيكتور جي تنكون ساليت. D'accord? Voilà, donc on a terminé cette séance et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.